مرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة بستان كتب. الكتاب الذي نتوقف عنه عند هذه الحلقة لن ندعو في آخر الحلقة إلى ترجمته لسبب بسيط أنه ترجم فعلا من اللغة العربية. هو كتاب الإنسان العادي لوم نو لا ديكتاتور انفيزيبل دو نوميريك، نقول ديكتاتورية الخفية الرقمية أو ديكتاتورية الخفية للعالم الرقمي. ترجمه الأستاذ سعيد بن كراد، الباحث المغربي سعيد بن كراد، المتخصص على الخصوص في مجال السيميائيات. وبالمناسبة بباب تكريس الثقافة والاعتراف هو اللي ترجم أيضا كتاب جو بونس دونك جو سيلفي، ترجمة اعتقد أنا أسلفي السيلفي إذا أنا موجود. وهذه صراحة تحسب له، لأن كما تعلمون العالم الرقمي وتحديات العالم الرقمي، الذكاء الصناعي وما إلى ذلك لا زالت قضايا متواضعة التناول عندنا هنا في المغرب وفي المنطقة. ويزعم أن الأعمال النوعية التي اشتغلت على الموضوع هنا في المنطقة لا تتجاوز عدد أصابع اليد الواحدة. الأعمال النوعية ولا تحدث الأعمال المتواضعة، بخلاف السائد في أوروبا، في أمريكا، في اليابان. هناك أعمال تقريبا كل شهر تقريبا يصدر عمل جديد، وتوقفنا عند بعضها في حلقة سابقة من هذه السلسلة. كتاب الإنسان العادي هو عمل مشترك لمارك دوغان وكريستوف لابي، صدر عن دار النشر روبير لافون واتلون. دار النشر جاء في حوالي 200 صفحة، ويتضمن مجموعة لمن يقرأ الكتاب. ولهذا نشكر الأستاذ سعيد بن كراد لأنه قارئ عربي غير متمكن من الفرنسية، على الأقل سوف نتمنى صراحة أن يتأمل جيدا مضامين الكتاب، لأن من جهة يساهم في تبسيط هذه التحديات المرتبطة بهذه العوامل القارئ، ومن جهة ثانية يتضمن مجموعة مفاتيح وتحذيرات من المسكوت عنه في هذه العوالم. في الفهرس مثلا مجموعة فصول، أعتقد 14 فصل، أذكر فقط بعض العناوين: تيروريزم، بيج داتا، الإرهاب ومعضلات البيانات الضخمة. بالمناسبة الكتاب توقف عند علاقة الشركات الرقمية الكبرى بالمؤسسات الأمنية والاستخباراتية في التعامل. طبعا متوقع يعني التعامل أنه هناك تنسيق من أجل تصدي التحدي الإرهابي التحصيل الراسي، ولكن أيضا مع الشركات الرأسمالية الاقتصادية وما إلى ذلك من أجل. وهذا معروف عن الباحثين الذين يشتغلون في موضوع توظيفات البيانات الضخمة، البيج داتا. لو موند سولون البيج داتا، العالم من وجهة نظر هذه الشركات الرقمية التي توظف البيانات الشخصية للمستعملين مثل الهواتف النقية والعالم الرقمي. بالمناسبة من لديه هاتف رقمي لا توجد لديه خصوصية، ومن لديه حساب رقمي حتى لو كان الاسم مستعار لا توجد لديه خصوصية رقمية. لو باكت أورويل سي تو سافي. أورويل طبعا بالنسبة لنا جورج أورويل. هناك إشارة حوله سنتوقف عندها في الصفحة 12. أورويل في روايته الشهيرة 1984 تنبأ بأنه توفي منذ مباشرة بعد الحرب العالمية الثانية، وكتنبأ بما نعيشه اليوم. ومن هنا مصطلح بيج براذر، الأخ الأكبر في بريطانيا وفي الصراع، خصوصا نعين هذه المعضلة أن في الشارع الإنسان مراقب، في الشارع، في الأبناك، في أي حتى في المنازل الآن عبر الهيكل. والمؤلفان يرى خلص بأن ما تنبأ به جورج أورويل نعاينه اليوم. في سوف صفحة 12 يقول: La dictature envisagée par Orwell dans 1984 était inspirée des modèles connus de tyrannie avec leur cortège de brutalité. Le monde du big data met sous cloche les individus de manière beaucoup plus subtile et indolore. ما اشتغل عليه وما تنبأ به جورج أورويل انطلاقا من السياق الزمني حين كانت هناك ديكتاتوريات قمعية مادية مباشرة، بخلاف الأمر مع ديكتاتوريات البيج داتا، البيانات الضخمة هي غير مرئية أصلا. والإنسان، وهذا نعاين لدى أغلب متصفحي مواقع التواصل الاجتماعي، غير واعون بأنهم كما استهان في أحد أغلفة مجلة أفكار أنهم منخرطون شئنا أم أبينا فيما يشبه العبودية الرقمية. من لديه حساب رقمي فهو يوجد في مقام من المقامات لا سيرفيتود نيميريك، العبودية الرقمية وطوعية فولونتير. من إشارة الكتاب مثلا نقرأ: هذه من التحديات التي
يشتغل عليها تشتغل عليها المؤسسات الرقمية. قضية أنه الفاعل الرقمي، الإنسان الرقمي ليس من صالح هذه المؤسسات البيج داتا أو مؤسسات رقمية جوجل فيسبوك تويتر وما شئتم أن يبتعد عن العالم الرقمي أو حتى أن ينام، بدليل أنهم يشتغلون هنا على معضلة كما جاء في أحد العناوين لو كابيتاليزم على دو سومي. هذا أحد المؤلفات. ليس بمصلحة الرأسمالية أن يكون الإنسان المعاصر اليوم نائما، لأن على الأقل الرأسمالية الرقمية. ويستشهدون بمضامين أحد كتب الباحث الأمريكي جوناثان غراي في كتابه لير دي أوبن 24/7، بمعنى هذه الرأسمالية الرقمية تتمنى أن الإنسان أن يصبح دائما مستيقظا على طول النهار 7 يعني 7 أيام والساعات 24 ساعة. يقولون ديجاجي، يقول جوناثان كراري dégager du temps de repos et de régénération humaine coûte à présent tout simplement trop cher pour être encore structurellement possible au sein du capitalisme contemporain. بما الإنسان الذي يفكر فقط في الراحة وفي التأمل بعيدا عن هذه مواقع التواصل الاجتماعي وعن العالم الرقمي، بالنسبة للمؤسسات الرقمية أصبح معضلة وهذا ومكلف ماديا لهذه الدرجة. طبعا هذه فقط إشارة واحدة من مجموعة إشارات وتحذيرات هامة جاءت في الكتاب، أختم بواحدة منها جاءت في الصفحة 197. Les avantages proposés par les nouveaux maîtres du monde. بالمناسبة أحد الفصول عنوانه le dîner des rois، عشاء ملوك، ويقصدون به لن نذكر أسماء طبعا، عشاء جمع رئيس أمريكيا سابقا مع مدراء هذه أهم المؤسسات الرقمية، ومصطلحوا عليه لو ديني دي روا، وهذا عنوان يلخص شيء كثير. هم ملوك بين قوسين ملوك أحد رموز المنظومة النيوليبرالية والرأسمالية المعاصرة. صفحة 197 إذن حتى ننهي هذا العرض المتواضع. Les avantages proposés par les nouveaux maîtres du monde sont trop attrayants et la perte de liberté trop diffuse pour que l'individu moderne souhaite s'y opposer. Pour autant qu'il en faut aider les moyens. Il ne faut pas compter sur les big data pour nous rendre cette liberté. En revanche, nous pouvons leur faire confiance pour convaincre l'humanité qu'il n'est pas essentiel. هذه في حقيقة إشارة تفاؤلية. يرى بأن إغراءات مواقع العالم الرقمي تصاحبها بشكل لا واعي تنازل على الحريات الفردية، الحريات الشخصية طبعا الخصوصية، وأنه بالتالي لا يجب الرهان على مؤسسة البيج داتا من أجل تحصيل هذه الحرية، وأنه لا بد من ثقة في النفس من أجل مواجهة هذه المعضلة بالطبع، بما فيها التعامل مع المؤسسات الرقمية. ليس بالضرورة لسنا محتاجين لها بالضرورة. هناك بالمناسبة كتاب آخر نتمنى أن نتوقف عنده ولم نتوصل به حاليا، لباحث أمريكي يدعو وكان يشتغل في نواة إحدى هذه المؤسسات الرقمية، وأصبح الآن يعالج هذه المؤسسات، وألف كتابا يدعو أو كما جاء في عنوانه 10 أسباب التي تجعلك، يعني خطاب موجه للخلق، تجعلك تنفصل أو تقاطع العالم الرقمي. قراءة ممتعة بالطبع.